مش متفاهمين انت والشيخ احمد. هو يقول مبروك وانت، لكن الشيخ احمد يلعب بيا وبيك وبالناس الكل. اليوم مش حاجتك بيا. فكرت وقلت باللي اني وانت عندنا مشكل واحد، عادونا واحد. الماطيس حرموني من المجبر اللي عودوني بيه، وانت حرموك من الرباح. قلت نتفاهموا. أني في عوض الحاكم يا مبروك. الحاكم لا عنده عدو ولا عنده صديق، عنده مصلحة، ومصلحتي اليوم من مصلحتك. يمكن نهار آخر نتخالفوا وحتى نتحاربوا، لكن اليوم أنا حاجتي برزق الماتيس وأنت حاجتك بربيحة. أعطيني ونعطيك، غمض عينك وأني نغمض عيوني الاثنين. جماعة مكبرين رؤوسهم بشاكر وزغدان وحميد. مبروك ما يكبر عليه حد، يدهم ويهرب، نرحل من برا البر، وما يقدر عليه حد وما يعرف حد مكاني. أما أنت وباباك بنين قصر وتحكموا في العربان وعندكم مسؤولية. الحكام ينظروا بعيد، العبرة عندهم بالنتيجة. أنت ما تطمعش بربيحة ما دام ولد عمها حي، وأني حرموني من المجبة، لكن نتعاونوا. فكر مليح ونعرف وين نلقاك. كيفاش نتعاونوا واحنا كل واحد في صف؟ هالوقفة معاك لو يكشفوني لا نسلم لا منهم ولا حتى من باباي. مش لازم نتقابل، حتى صاحبك وصاحبي ما يعرفوا شيء على كلامنا. جربني ونجربك. الليلة بعثت أصحابي الماتوس، نحب نسمع الأخبار ونعرف الأحوال، وأنت لا سمعت كلامي ولا تقابلنا. وش قصدك؟ بلا مال ما نقدر نعيش فيها البر، إما يعطوني بالغصب ولا بالرضا والسلم. افهمني ونهنيك من شاكر وزغدان ونتعاهدوا، لا تقتل من جماعتي ولا نقتل من جماعتك، ونتعاون. فكر مليح، نعلمك وصلني خبر عركتك اليوم مع شاكر. اللي عمله اليوم شاكر ماني ساكت عليه، يقتلني وينحلى عيوني من اجل الرباح. تو نشوفوا شكون اللي يخسر عيونه ويموت قبل صاحبه. من لطف ربي ما جاش معاه زغدان، ولا الدم اليوم يسيل للركبه. يا جلول يا جلول، اللي تغدى بخوك تعشى بيك. كان نقتليه شاكر يقتلني، وانت دير حذرك من زغدان. واش قال لك مبروك؟ حب يقتل زغدان وشاكر. يقتل زغدان وشاكر؟ المصلحة مني يقتلهم. قلت له إذا مسيت غيرهم نحاسبك عليه. المبروك ما عنده صاحب ولا عنده كلمة، صاحبه اللي يربح فيه وكلمته اللي فيها مصلحته. باللي يلعب نلعبه معاه، الكلام بالكلام والفعل بالفعل. في الآخر ما عنده وين يوصل. الحاكم حاكم والفلاك فلاك. أني وهاشم عدونا واحد، يمكن نتفاهموا في حوايج ونتخالفوا على غيرها. كيف يمشي معايا خطوة نمشي معاه خطوتين. والله يا مبروك خايف لأنت وهاشم تفيقوا الماتيس، تعلموهم الشجاعة والفرسنة ويتغرموا بالخيل والسلاح ويهملوا الأرض لين يولي هالبر الكل بور، يسلموا في فلاحتهم. وقتها نخسروا حني والماتيس وحتى طريف. ان شاء الله ما نوصلوش هالحد. وقتاش يخلص ديننا وترجع همتنا، هذا هو اللي نستنى فيه. انت وحامد راقبوا ماتوس، ويعقوب وعمارة تراقبوا هاشم. لكن من بعيد لبعيد. اللي يهمنا علاقته باللماطيس. تظن هاشم يخلينا نهجموا على اللماطيس من غير قلق؟ الحرب ما هيش سلاح بروحها يا ابراهيم، اللي عنده دماغ هو اللي ينجح. السلاح في يد ناقص الراي يموت بيه. وانت والجماعة وين نلقوكم؟ ثم قافله باعت العبيد في الجبل الابيض، هاني الراس في رجوعها. الله يعينك يا صابحة. الله يسلمك. ولد عمك ما زال صغير، وانت تحظي واحد يحميكي ويرعاكي ويغنيكي. فكري في كلامي، أنا ومبروك فرسان القوم، واللي معانا أولاد صغار عايشين في ظلنا. منهم اللي عايشين في ظلك يا إبراهيم. واحد كيفك؟ من وقتاش تجوسس علي؟ صبحة مكتوب يا إبراهيم، أنت فارس صحيح، ننصحك أبعد على صابحة. أوه حليل اللي يدري واللي ما يدري، صغار فارحين ما ذاقوش طعم الغلب والهانة، يسمعوا بالعركة سمعان. انت يا عبد الدايم لسانك مطاوعك، فض هالمشكل قبل ما يكبر. والصبح وين نفكر لا عرفت ما نعمل لا وين نمشي. غضبة هاشم ولد الطريف ما هياش في صالحنا. من نهار اللي وقع الحادث لا رينا لا هاشم ولا فرسانه. الليلة ساهرين نعسوا للصباح وربي تستر. النوم غدرة والسارق يغلب العساس. عندي أمل يتعدوا من هنا أول الليل ولا عقابة. شاكر عملته مذمومة وهاشم حموق، وين اللي جاي في وجهي كل شيء، والخايبة قبل الباهية. صحيت صحيت صح. ان شاء الله في عراسكم الكل.